كثيرون يقولون من يرينا الخيران قد أضاء علينا نور وجهك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حنطتهم وخمرهم وزايتهم فبالسلام أضطجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. هللويا. انصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغداة تسمع صوتي بالغداة أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإثم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرسله الرم أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافة اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقك لأن ليس في أفواههم صدق باطل هو قلبهم حنجرتهم قبر مفتوح وبألسنتهم قد غشوا فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم وككثرة نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد يسرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب باركت الصديقين كما بترس المسرة كللتنا هللويا. يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره
ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، شاخته من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الاسم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي. الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا. ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما. لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها. من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها. هللويا. خلصني يا رب فإن البار قد فنى، وقد قلت الأمانة من بني البشر. تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم، وبقلوبهم تخاطبوا. يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة، واللسان الناطق بالعظائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم، يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة
مجربة في الأرض قد صفيت 7 أضعاف، وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الدهر. المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك، أكثرت أعمار بني البشر. حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك؟ السالك بلا عيب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرذول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء، الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباد. فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي.
الرب هو نصيب مراسي وكأسي، أنت الذي ترد إلي مراسي. حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن مراسي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي تقدمت، فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. بمجد الله، والفلك يخبر بعمل يديه، يوم إلى يوم يبدي قولا، وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام، لا تسمع أصواتهم في كل الأرض. خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونتي بلغت أقوالهم، جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره، يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه. من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال، فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد، خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا، شهوة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد. عبدك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني، ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي، فحينئذ أكون بلا عيب
وأتنقى من خطيئة عظيمة، وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت، فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي، لأن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون، ليخزى الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي، وإياك انتظرت النهار كله. اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك، لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت من أجلي صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه، جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيئتي، لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها، نفسه في الخيرات تثبت ونسله يرث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يكتسب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا، أحزان قلبي قد كسرت. أخرجني من شدائدي، انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائدي. آمين.
خلاصي ممن أخاف. الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي قتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي، سترني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني. والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل، أسبح وأرتل للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضب عن عبدك. قل لي معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقي، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان، وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب. ويكونون أنصبة للسعالم، أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. وليظهر وجهه علينا ويرحمنا.
لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا، فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. ألليلويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليغزى وليخجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محبو خلاصك، فليتعظم الرام. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحا. هللويا. يا رب اسمع صلاتي، أنصت إلى طلبتي بحقك، استجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى قدامك كل حي، لأن العدو قد
قد اتعظ نفسي وأذل في الأرض حياتي، أجلسني في الظلمات مثل الموتى منذ ظهري، اضطجر في روحي، اضطربت في قلبي. تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صنائع يديك كنت أتأمل. بسطت إليك يدي، صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء. استجب لي يا رب عاجلا، فقد فنيت روحي، لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجبة. فلا سمع في الغدوات رحمتك، فإني عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيها، لأني إليك رفعت نفسي. أنقذني من أعدائي يا رب، فإني لجأت إليك. علمني أن أصنع مشيئتك، لأنك أنت هو إلهي. روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسمك يا رب. تحييني بحقك، تخرج من الشدة نفسي، وبرحمتك تستأصل أعدائي وتهلك جميع مضايق نفسي، لأني أنا هو عبدك. أنا وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرف في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمارتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميع أقطار الأرض. التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف
ويغلى الذين يبتغون آلي الشر وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك وليكن في كل حين محبو خلاصا فليتعظم الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطي مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرام قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها مذابحك يا رب إله القوان ملكي وإلهي طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصاعد في قلبه في واد البكاء في المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها واضع النام يسيرون من قوة إلى قوة يتجلى إله الآلهة في صيونا أيها الرب إله القوات استمع لصلاتي أنصت يا إله يعقوب وانظر أيها الإله ناصرنا واطلع إلى وجه مسيحك لأن يوما صالحا في ديار خير من ألاف اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى لأن الرب الإله يحب الرحمة ويعطي مجدا ونعمة الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب إله القوان طوبى للإنسان المتكل عليك رددت سبي يعقوب غفرت أسامي شعبك سترت جميع خطاياهم حللت كل رجزك رجعت عن
سخط غضبا ردنا يا إله خلاصنا واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقدسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه. ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما، الحق من الأرض أشرق والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته. أمين يا رب أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا. احفظ نفسي يا رب لأني بار يا إلهي، خلص عبدك المتكل عليك. ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي وإصغي إلى صوت تضرعي. في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب، ويمجدون اسمك، لأنك عظيم وصانع العجائب. أنت وحدك الإله العظيم، اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك، ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي،
وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم أن مساكن يعقوب أعمال مجيدة قد كيلت عنك يا مدينة الله. اذكر رهب وبابل اللتان تعرفانني، هوذا القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة. هؤلاء كانوا هناك، صهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولد فيها، وهو العلي الذي أسسها إلى لبن. الرب يحدث في كتب الشعوب، والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها، لأن سكن الفارحين جميعهم فيك. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة. يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل، ومجازات الخطاط تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي. جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور، ولا تدن ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكة بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلاك. تأطال الأفعى وملك الحيات، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي أتكلا فأنجيه، أرفعه أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي.
الحكام ولبس الجلال، لبس الرب القوة وتمنطق بها، لأنه ثبت المسكونة فلن تتزعزع. كرسيك ثابت منذ البدء، وأنت هو منذ الأزل. رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة. عجيبة هي أهوال البحر، وعجيب هو الرب في الأعالي. شهادات صادقة جدا لبيتك، ينبغي التقديس يا رب.